ساعة بركة تفصلنا على الماتش. فما اللي مصبح كيفي أنا، فما اللي رقد وقام الصباح، فما زاد اللي مصبح وغدوة تلقاه يخدم. ان شاء الله يا ربي يكونوا رجال ويشرفوا تونس. ماهيش صعيب والله، لا هي صعيب، تحب لها رجال وتحب لها قرحة وجرين. السويد راهي ماهيش كلي قوية برشا، لكن المنتخب السويدي راهو يفوتك بالصبر. المنتخب السويدي في الشتاء ماكل 4 من عند سويسرا، خسر aller-retour. المنتخب السويدي ترشح لكاس العالم بالإسعاف. المنتخب السويدي في تصفيات كاس العالم جا الرابع في ال poule نتاعو، وال poule نتاعو سهلة فيها كان سويسرا صعيب. والله كان ما نقلعوش الطرح هذايا مضمض ماكش باش ترشح للدور الثاني. الطرح هذايا هو المفتاح، كونوا رجال 90 دقيقة. عملناها قبل في قطر لكن ما مشيتش معانا، وكان جاي فما احسن ثالث رانا ترشحنا عن جدار، وان شاء الله نعاودوها توا على خاطر توا فما احسن ثالث بقدرة ربي باش نترشحوا كان ربحنا اليوم. خذوا قطر كمثال، ما قلتلكش المغرب، المغرب عندها حكيمي، عندها ابراهيم دياز، عندها جوارات تكور في ال haut niveau. قطر وجوارات كي يطيروا بها التيران. قطر وعندها effectif عادي جدا، ما نحبش نقول ضعيف. شوف كيف لعبت بالقرحه وبالرجله contre سويسرا. سويسرا اقوى برشا من السويد على فكرة، لعبت لها بالجرينتا والقرحه عملت معاها nul. راي الكرة في ديكم، يا تربحوا اليوم وتفرحوا التوانسة وتفرحوا الدول العربية الكل وترشحوا للدور الثاني وتكتبوا التاريخ، يا سامحوني في الكلمة ماكمش رجال. شباب وقفوا مع بلادكم وشجعوا بلادكم للاخر، واخطاكم من التنبير واخطاكم من الخمسة بتاع بلجيكا. ان شاء الله ربي معاكم وان شاء الله يا ربي مربوح.